وها هاد les étagères كملنا كملت واحد هاد الشيء. She's a Mona Lisa. بالي خصني نزيد ن investir في ال matériel ديال l'éclairage، لان هذه اللي كانت عندي هرستها لينا ليا من هنا، donc ما عندهاش مع من الدور. فاش كنبغي ندير بها كنحطها فوق la coiffeuse ديالي وكنشعلها، ولكن خاصني صراحة نشري شي حاجة ما حسن في l'éclairage. Bon، لقيتوني دابا جيت la chambre ديالنا اللي normalement اللي خويتها، ما partagيتهاش معكم كاع نهائيا. هذا البيت غادي نوريها لكم تشوفوها، راها خاويه، كاين هنايا غير الكسوة مصبنه مخربقه كتلعب بها ناليا. كنت باغية نشري لها tapis هو الاول، نفرش لها tapis في الباج، عاد نجيب لها ناموسيتها ولا commode ديالها وحويجاتها هنايا، ولكن صراحة باقا معطلة باش ناخذ لها ال tapis، لانه حاليا راني مرونة مع حوايج اخرين، مرونة مع la boutique ديالي باش نقادها، donc ما عنديش كاع الوقت باش نخرج ونقلب ال tapis، خصني نديها معايا الا خرجت. Donc قلت شنو غادي ندير بعدا؟ خليني نجيب لها غير حويجاتها هنايا هما الاوالا، وبالنسبة لل tapis ن dépanner لها غير بهذا. عقلتو على هذا؟ راه غير فاش كيتفتح كيولي كبير. هذا هو اللي غادي نفرشو باش نحط لها les jouets ديالها وتجلس تلعب هنا. اما ال tapis باش يسخن لها la chambre، حيت راكم عارفيني انا صراحة كنبغي tapis في la chambre، كنبغي tapis في الصالون، كنبغي tapis باش هكا كتحسوا بديك la pièce، تحسوها هكا مجموعه، surtout دابا مع البرد. قلت بعدا au moins شنو غندير؟ البيت الصراحة راه نقيه، غادي نجمع غير الروينه اللي راها هنا. كتبان لكم la chambre هذيك تما، راه انا اللي تما جالسة كتلعب. هذه غير الكسوة كنت كنطوي فيها، مازال ما كملتهاش. غادي نجمع غير هاد الكسوة وهاد الروينه من هنا صافي. وهاد ال meuble هذا كنت مخليته للخدمة دابا، كنت كندير فيه stock ديالي وداك الشيء كامل، ما ديتوش معايا ليه لانه كنخدم des meubles جدادين. قلت هذا غنردو لنا ليا ندير لها فيه حويجات، حيت vraiment اللي عندها الحوايج بزاف. غير les jouets ديالها شوفوا فين مرميين، هنا مرميين، لهيه عندي في ال débarras تاني des jouets اللي ما عمري ما جبتهم لها، لهيها تاني في البلاكار عندي des jouets ما عمري ما جبتهم لها. قلت هذا نجمع لها فيه حويجاتها. هذه الكسوة ما كنشرش انا الكسوة في البانكون، كنشر هنا وكنحل السرجم. هذه غادي تجمع حالها ساهل. هذا صراحة بغيت نبيعو، هو فيه هذا الشيء هنايا ديال البنات، خصني عاد ن poster في ال marketplace ولا نشوف شنو غندير، ولا sinon الا كانت شي وحده intéressée به. هذا راه باقي جديد، باقي جديد، ناليا ما استعملاتوش كاع بزاف. اليوم الغد ليه لقيتوني جيت la boutique هنايا، كانت عندي شي خدمة خصني نخدمها، كان عندي شي stock جاني جديد كنت كنقاد تما. مازال ما وريتكمش هنايا la boutique كي دايره، غادي نقلب لكم دابا الكاميرا نوريكم. شوفوا عقلوا معايا مزيان على هاد l'espace هذا كيفاش راه داير. دابا راني كنصور لكم ب 05، راه كيبان لكم هنايا l'espace كبير، راه باقا عندي الروينه. بعد اول حاجة درتها هي الصباغه، تسمعوني ليا كتبكي شويه. المهم اول حاجة درتها هي الصباغه، صبغت كلشي بالابيض، صبغت الكراج حتى هو. و شنو تاني هنايا؟ جبت غير les étagères ديالي، باقي مازال عاد des étagères جدادين غادي يجيو هنا. يلا زيدي دخلي فيسع فيسع باش نبلع الباب. دخلي هنايا دخلي. قلت لكم جبت غير les étagères ديالي اللي كانوا عندي déjà، باقي des étagères جدادين غادي يجيو من هنايا، مازال عاد راني دفعتهم عند النجار يتصاوبوا، عرفتوا في يومين قال لي راهم واجدين، راه صونا عليا كنستناه باش يجيبهم، غادي يجيو من هنا. هذيك راه la machine à laver ديال ماما، غتحيدها تطلعها الفوق. شنو تاني عندي هنايا؟ l'habillage، واحد l'habillage راه حنا كنديروه مازال عاد ما كملناهش. هذيك السقطه غادي تبدل، هاد السقطه هنا غتبدل ما غتبقاش. مازال عاد هنا بلاتي. بلاتي، قلنا من هنا les étagères، من هنا les étagères، من هنا غيجي البيرو ديالي. المهم هذا هو التقسيم اللي غندير. هنا غيجي البيرو ديالي، ولهنا فين حنا كنديرو داك l'habillage غادي تجي جليسه هكا، الا بغاو البنات يجيو يتيستيو ندير لهم واحد الجليسه زوينة فين يجلسوا ياخذوا راحتهم. تما غتجي واحد الجليسه زوينه. وهنا غتبان لكم تما ديك الدخيشه هذيك ديال الدروج. المهم هادشي غادي يتحايد. هاد الدخيشه هادي راه حنا درنا لها باب ديال الخشب، راه حنا درنا لها باب باش تسد تما. ومازال عاد هنايا غادي يجي واحد les étagères. هنايا كنفكر ندير واحد les étagères يجيو هكا uniques باش ندير فيهم واحد stock غادي يكون عندي spécial غادي يجي هنا. المهم دابا كتبان لي النظرة ديال هذا المحل كتبان لي غادي تكون زوينه. هو ما غاديش يكون بوتيك محلول، غير espace ديالي فين نخدم، واللي بغات تجي par rendez-vous نحل عليها تجي مرحبا بها. هنا هذا الحيط هذا ما غاديش يبقى خاوي، غادي نديرو هنايا اللوغو، غادي يجي كبير اللوغو ديالي. وهنا هاد الكراج هذا puisque ما غاديش يتحل، انا قلت لكم الكراج ما غاديش يتحل، غيبقى مسدود. اللي جات par rendez-vous نحل عليها تدخل ونسد. هنا je pense غندير واحد ال rideau غيجي حجاب هكا، rideau يجي هابط من السقف حتى لتحت، غادي يجي في الباج. والارضيه je pense غادي ندير soit ال parquet soit gerflex. محال واش غندير الباركي لانه فيه تماره والخدمة بزاف. Je pense غير هذاك gerflex عرفتوه effet كيجي effet parquet، كيجي بحال الخشب، كيجي زويون. Je pense هو اللي غنديرو في الارض، ولكن هذاك مازال عاد عليه الحال، ماشي دابا. هذاك غيبقى اخر حاجه. نبدا دابا بالمهم ونحيد هذا الشيء ديال الكراطن ونحيد هذا الشيء هنايا، كلشي يتستف، عاد يبقى الارضية هي اخر حاجه. اليوم الغد ليه، ما عرفتش واش كتسمعوني مزيان ولا لا. البارح ما كملتش معكم التصوير لحقاش مشيت، كان الليل، كان خاصني نمشي. باقي راه كلشي تما مرون. شفتو السيد جاب لي دوك les étagères، انا صراحة تنصدمني باش وجدتهم لي في يومين. جيت دابا جالسة كنفطر، خليتنا ليا مع ماما، جالسة كنفطر، نفطر ونسالي نجلس نتكونسونطرا. عندي l'agenda ديالي، عندي بزاف د الحوايج خاصني بزاف نكتبهم. نوريكم l'état ديال la boutique هنايا فين راني واصله. شوفوا déjà راه خويت شحال جمعت من هنايا. هاد الكرسي غادي يتحيد. كنت هنا الروين على ما وريتكم اخر مره. المهم هنايا les étagères باقي عاد خصني تستف فيهم شحال من حاجه. هنايا تاني ستفت شحال من حاجه، باقي هادشي مرون. البيرو غالبا غنخليه تما. راني كنتسنى دابا الكراسة صوناو عليا واحد الكراسة كومونديتهم، كنتسناهم يجيو باش نديرهم تما. عقلتو ديك البلاصة اللي قلت لكم خاصها الباب؟ C'est bon، راه جا النجار صوب لي الباب هنايا باش ما بقاتش ديك البلاصة عايبه. هاد الحيط تاني هنا خصو يكمل، وهاد الطويبله تاني غادي تجي ما بين les fauteuils. ها هما جاو. نجي دابا نتبع بالروينه ديال الدار هنا ديال البيت ناليا. شوفي كي ولات دايره، شوفوا كي ولات دايرة هاد البيت بالكسوه. شفتوا هادي الكسوة مصبنه، كنصبن وكنرمي هنا. ما نقول لكم شي 7 ولا 8 تصبينات باقي تما. داكشي كانت كترون ولينا اللي كتجبد بداك البلاكار وترمي. المهم هاد النهار خصني نتبالى بالكسوه، خصني نجبد الكسوة ديال المشتى. الفوق عندي الحويجات ديال المشتى، هنا كل مرة كنجبد حاجة وكنهبطها لتحت. باقي عندي هنا حوايج الصيف خصني نحيدهم ونجيب حوايج المشتى هما اللي غنستفهم انا في البلاكار. المهم هاد العشية هادي غير ديال التستاف ديال البلاكار. الخير، صباح الخير عليكم. اليوم نهار اخر. اتو كنت جامعه شعري بهذا، ما حملتوش، غادي ندير له بحال هكا باندا ونخليه هكا مطلوق اللور. اليوم نهار اخر، اليوم عندي حوايج اخرين ما يتقضاو. اليوم خاصني نكمل la déco ديال البوتيك لانه مازال راني retard، وصراحة هادشي دالي بزاف ديال الوقت. غادي اليوم خاصني نسالي هادشي كامل. donc اول حاجة كومونديت ال papier peint باش نديرو في واحد الحيط. déjà كان عندي واحد، ابيت غير واحد la partie وباقي ما كملتش. donc خديت واحد ال papier peint، هو كيبان بحال ال bardage. انا ما درتش ال bardage لانه صراحة ما كاين لاش وغادي يشد لي l'espace وفيه تماره بزاف. هاد ال papier peint عجبني، انا نفتح باش نوريكم. عرفتو كيبان بحال ال bardage نيشان، كيبان بحال راكو دايرين bardage في الحيط. ها هو، غادي نحل باش ندي معايا غير زوج، هما اللي غادي نحتاجهم، واحد غادي يبقى هنا. خاصني ندي معايا trépied وشي حويجات هنايا محتاجاهم، ولكن قبل غادي نفوت خاصني نشري Gerflex. ما عرفتش واش عرفتو Gerflex، هذاك اللي كيبان بحال الباركي كيتحط في الارض. خاصني نشريه نديه معايا باش اليوم نحطو. كنت باغية نلصقو بال colle ولكن بلاش، ما حيتاش انني نلصقو غادي يشد مني الوقت بزاف وكلشي. donc غادي غير نحطو ونلصقو ب scotch double face صافي ونقاد داكشي ديالي. déjà راه الساعة دابا 10:30 واليوم الحد، خاصني هاد النهار نقضي هادشي كامل باش غدا الاثنين نبدا عندي الخدمة ما تقضى. وقلت نديكم معايا نصور لكم هاد les étapes هادو اللي غادي نديرهم. شنو هذا؟ déjà كتبت هنايا كلشي داكشي اللي خاصني نقضيه اليوم. شفتوا هذا هو اللي قلت لكم daily planner، كنت كومونديتهم من Shein وصلني. عرفتو كينفع بزاف، تلقاوهم في Shein دايرين شي 30 درهم ولا رخاص بزاف. سوارتي، chargeur ي، la carte كنت غادي ننساها، كانت محطوطة لهيها، هي اللي طالع عليها هذا الفيلم كامل. la veste، حتى ال outfit ديال اليوم غير jogging، جاكيطه، simple et efficace باش نقدر حتى باش نخدم بهم باش يجيوني ساهلين. عرفتو هاد ال sac غتشوفوني ديما كنهزو، ولكن كيعجبني لحقاش كبير وكيعجبني، كيجيني مع كلشي، كيجيني مريح. مزيان ما ديتش واحد المحل واحد اخر، غادي ناخذ هاد فرعي ماشي هذاك باش ندير focus. غادي نبدا في التلصق. déjà لصقت، باقي لي هاد la partie وباقي داك الحيط خصو يتلصق، وباقي هاد الحيط وواحد الحيط هذاك هذا وهادو خصهم يتلصقوا. مشيت جبت cutter، هذاك ما بغاش يقطع لي واحد، مشيت جبت واحد اخر باش نقطع به هاد الفيشه هادي باش نلصقها في الحيط. Let your edge out. Touch some iceberg, you'll be heavy in my mind. Can you get the heck out? I need rest now. Got me bummed out. You so, you so, you, baby, baby, baby. I've been on my empty mind, shit. I try to keep from losing the best of me. I worry that I wasted the best of me on you, baby. You don't care. I'm trying to be a nuisance, this is urgent. Trying to make some little change, me a war in my mind. Gotta let go away, he was holding me. عرفتوا راه اول مرة نلصق هاد العجب، هاد الحيط ماشي انا اللي لصقته، لصقوا لي محمد. دابا محمد ما كاينش، خصني انا نكمل هاد الخدمة ضروري. شوفوا هي باينة شوية ديال la différence انا فاش كنقرب، لانه هذا rouleau واحد اخر ما عييت ما نجيبو باش يجي معاه نيشان، ولكن كاين واحد شوية ديال la différence، ولكن من البعيد ما كيبانش. صافي دابا شنو هو ال concept؟ بغيت نحيد ال faïence كامل ما يبقاش باين عندي في هنايا في ال boutique. donc فين ما باين هذا ال faïence هذا خاصني نابيه، غادي ندير هنا وغادي ندير ليه وباقي عاود ليها باين. I've been all in my phone, I got options, and I don't wanna tell you to drop it, but I don't wanna play your fair, yeah. Something. you too often. Oh, baby, you can give it something. Baby, I can. عرفتو عذبني في هاد القناة هنا، عذبني لانه هنا كانت الباب غادية وكتعواج ما مزيان. المهم quand même صوبتو ياك؟ برافو عليك، انا راني مرا ونص، والله الا مرا ونص. صافي نكمل دابا هاد الحيط الباقي. Know that I need my friends, but I wouldn't wanna leave. You know I wouldn't wanna bleed. Even my heart, my mind, and my body. My body, my body. My mind, and my heart, my body. I don't know what it is. I can't tell you what it is. But you got me going crazy. Just you is so amazing. How long can you go, baby? كملتو، هذا هو اصعب حاجه. صافي غير هذا الحيط اللي غادي نديرو طالع ساليتو، باقي لي غير الحويجات الاخرين ساهلين. قلت لكم المهم ابيت داكشي كامل اللي ابيتو، غيبان لكم الصوت كيرد لانه خويت la boutique، خليت غير هاد les étagères، ما غاديش نحيدهم، غادي نردهم من هنا باش ندير واحد الحاجة غنوريكم. صافي باش نركب هذا ندخلو هنا، خاصنا l'espace يكون خاوي. هادو ما عليهمش، هادو غندفعهم من لهيه. صباح الخير، اليوم نهار اخر. شوفوا وجهي كي راه داير. البارح عييت، ما كملتش معكم حتى التصوير. المهم كملت دوك الحيوط، كملتهم كاملين. غادي يبان لكم تما ديك البوطه وداك الشيء. تما راه كانت واحد الباب طارت من كنت كنخدم تما. انا غادي نعيط دابا شوية على النجار يجي باش يردها لي، لحقاش ما فهمت لهاش، ويفيكسي لي هاد les étagères لانهم هادو رقاق بزاف، ما فيهمش العرض وكيبغيو يطيحوا. خاصو يجي باش يفيكسيهم لي في الحيط لانهم خطر بزاف، surtout كيتقالوا. نفيكسيهم en attendant انني نبدلهم، ندير بحال هاد الجداد هادو اللي درت هاد المره. هادو عراض و vraiment solides بزاف، ولكن هادو لا، ما بغيتش نبدلهم دابا، من بعد. ايوا وصوبت الارضيه، الارضية ما وريتها لكمش. المهم شوف هذه الارض، عرفتو صراحة كيبان بحال باركي ولكن ماشي باركي. ما عرفتش نفينيه مزيان في القناة ولكن quand même جا زوين. انا نوريكم هنايا كيفاش جا. شوفوا في القناة كتجي باينة تما ديك الخويا، ولكن حتى نشوف من بعد، نشوف شي واحد اللي يجي يفيني لي مزيان. l'essentiel هو انه هادشي كيبان زوين. ما بغيتش نوريكم كلشي دابا حتى نقاد كلشي. بنات غادي ندير لكم شوية ديال ال update. عرفتوا la boutique ولات زوينة من غير ديك الباب، كملت كلشي. دابا كنت كنهضر مع النجار، كنت نستناه اليوم ما جاش. عرفتو تساليت كلشي قديتو، هي طير لي ديك الباب تما باقا مشوه. المهم النجار يمكن حتى الغدا يجي يفيكسي لي ديك الباب. دابا وصلني l'emballage، كومونديت بزاف ديال l'emballage باش تهنا منه، ما نكومونديش على من هنا على مده. كومونديت l'emballage، هادي commande ديال واحد السيدة شحال وهي عندي، كنت نستنى تاني الكراط الكبار، يلا جابهم لي livreur باش صيفط لها la commande ديالها. هادي زيت الزيتون، شكون فيكم بغات زيت الزيتون؟ زحق عليكم. هادي زيت الزيتون ديال اختي، كنت كنومباليها لها باش نصيفطها لها. دابا نجي نحل معكم هاد الشيء. صراحة والله الا راني فرحانه. نديرو هكا ال unboxing. عرفتو كنت باغية نوض نمشي لانه الساعة دابا راه 5:30، بحال نمشي نريح شويه، ندير العشاء، عاوتاني نشوف شغاله ديال الدار تما شنو خاصني ندير. شربت كاس ديال القهوة ورجعت لي l'énergie. عرفتو النهار كامل وراسي كيضرني، رجع عليا العيا ديال البارح. vraiment شفتو البارح راه خدمة الرجال درتها انايا. اليوم شفتو هادو ما بقيتش كنحس بهم، كنوقف كنحس براسي غادي نطيح. مشيت طلعت الفوق نعست، تكيت واحد شويه، تفرجت، صافي هبطت شربت كاس ديال القهوه، دابا عاد وليت en forme.